مشكل، ما كاين مشكل، هانيه. ودنيا ياكلهم الدود، داكشي سمعت هو اللي قلت. لا لا، تبارك الله تبارك الله، الثقه. ونعم المغربيات. الله يخليك ليا. الله يخليك لك نفاك. هذيك الضحكة عندك نهار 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 وكتزيد مزيانه. يا ربي السلامه. عجباني. يا رب. ما يضحكش عليك جوج كليمات. لا لا لا. عرفتي فاتين، هما هذوك الصحابات اللي يلا كتبغي تقاد القضيه، كتصيفط لها، كتقول لها عندك راه ولاد الحرام كيعرفوا كيفاش يهضروا، عندك حضر راسك. دريس مسكين يلاه ضحك، صافي مشات له الضحكه. اش تمشي وتجي. كيفاش؟ ما فهمتهاش هذيك. يا سلام، هاي هو يشرح لك.